في الجزائر برك تخطبها تخرج معاها خيانة على دارهم، تتزوجها تخرج معاها خيانة على داركم، تديها لدارهم ضيفة تخرج خيانة عليك انت. روح انت وسلك هذا دروك. هايا كيما ديروا نتوما يشبهوكم ولادكم، هي من حقكم ديروا كيما هاك وما ديرش وما تخرجش معاها، ما غاديش تتزوج بها. كون تخطب لهم وحده غير هكا ما يعرفهاش كاع، من يديها الدار يقول ها انا ديتك راكم ما جابتك، ها انا ما بغاتك وجابتك، انا ما بغيت نحمر، ما انا حمرت عليك وديتك، يقيسها تما ويخليها. و des fois هذيك اللي خطبها وداها ودور كاع معاها كاع الجزائر complet ويقولها نفس الطريقة. كيما ديروا ما تسلكوا، اما كيما نقولوا غير ديروا غامضوا الحال وخليها كيما جات كلات. تزوج بيك وخلاك في دارك راكي مليحة، اديك ودار عليك الحال، سايسي الدعوة وقعدي في دارك. هذه هي اللي نقدر نقولها لك، ما تتحزميش كيما يتحزم السلوكي.